السلام عليكم. مرحبا سي صبري. مرحبا مرة أخرى رجعت فيصل. رجعت فيصل اللي بعده. أيوه جبت لنا اليوم كهرباء محبوبة ياسر في تونس. أي سواء اون 5 بورت ولا اون 4 بورت. تاريخ في تونس. تاريخ في تونس. احنا في تونس شفناها في قداش من جينيراسيون؟ 2 يقول ولا 3. 3 جينيراسيون. فوالا جاتنا الأولانية وقتها مازالت كيا جات عام 2010. وبعد جات لا دوزيام جينيراسيون اللي بالحق وقتها العباد سي لا روي على كيا في تونس. سي فري. كيستيون دو ديزاين وقتها. خاطر بروميير جينيراسيون و دوزيام جينيراسيون اللي في تونس. فما ايكار كبير صح الديزاين. وهو هذاك اون فيت ليكار عند كيا بدا مع سبورتيج وقت اللي جابوا بيتر شراير من عند الجروب فولكسفاجن وبدا يصور لهم خاطر بدا بالسبورتيج وقتها من اللوب الكل ومن بعد كمل بقيه لاجام بما فيهم نتاع الديزاين نتاع كيا ويظهر لي وقتها النجاح نتاع كيا بالحق اون تيرم دو ديزاين اي دو فونت جاب بعضه معناها وفيابيليتي ما ننساوش. اي اما هما الفيابيليتي خدموا عليها قبل خاطر هي هذيا في الكاتريام جينيراسيون نتاعها وهذايا سي لو موديل غوستيلي خاطر احنا عملنا لي سيت تلقاو اللين الفوق وبطبيعه الامر ما تنساوش باش تعملوا لابونمون وباش تحطوا لك الكلوشيت هذيك باش كي ثم اون بريمير ولا ديزيسي جدد تراوهم اون لين ما عندناش كان لي زيسي بطبيعه الامر عندنا برشا حاجات عندنا الكافي اوتو تو عندنا السبور ميكانيك وبرشا حكايات باش ندخلوا فيهم جدد ان شاء الله هذا كل طلب نتاع متابعينا دونك نكملوا معاها لي جديد تو في الغوستيلاج اش جابت جديد اكزاكتومون دونك نبداو بالقدامي اون توجور لا سيناتور ليد هذيك ايوا اون يو عندنا بوكليي جديد كله تبدل كومبليتمون وعندنا زاد الكالوند هوني من قدام كانت قبل في اللي قبل وكاني كانت عاطيه على منظر تاع الابغيد كيما السول كيما برشا موديلات اخرين عند كيا مسكرين كومبليتمون وقت هذول كانوا ماشيين في ثنيه غابيد للواحد بعد قالوا استنى واحده راه برشا بلدان مازال قوانينهم نتاع الابريد ونتاع الالكتريك قصه زعما يمشيو ديريكت الابريد ولا الالكتريك بعد فهموا لي مازال شويه الحكايه اكزاكتومون دونك بون في تونس يظهر مش كذا يظهر كان في تونس مازالت شويه تكركر واحنا ديما متخوفين من الاول حتى لا تكنولوجي تعمل سي بروف ومن بعد نتعداو مع العلم انها موجوده في الاوروب بنفس المنظر لكن فيها لا ميكرو هيبريداسيون احنا تو نحكيو زاد تكنولوجيا جديده اللي جات في لي سي سور روت تابعونا على خاطر ثم جديد برشا معاها دونك شنو نلقاو في الكالندر اللي هو نقص ما عادش الكله دونك الكالندر كانت براتيكمون مسكره هوني عباره عن كهرباء هيبريد كما قلنا ولا الكتريك ما فيهاش معناتها هوايه يدخل تو تحدد هوني شويه من اللوطه مشيتين دونك هوني شويه بريز وكانت عندهم قبل هذه كلها كانت محلوله الكل كحله دونك وكانت فيها باره اللي هي هذه بيدها قسمت صحيت ولات هنا رجع الابيض شويه هنا لون معناها كولور طون كاس فوالا اما القوي برشا هو لا فيرغول هذه هنا هذا بور اكسونتوي هكا شويه لاغريسيتي هي كان نشوفوها في لا فيرسيون جي تي لاين نتاعها احنا ما تجيناش اما كان راهو لا فيرسيون جي تي لاين فيها كل 4 تنحط تصويره تشوفوها كيفاش اللي تري اغريسيف بالحق معناها خدمه معناها ماشيين بالحق في الديزاين ديجا في البيكانت والجي تي لاين تعطي منظر كومبليتمون ديفيرون هنا معناها بالحق باهي انا توا باش نعمل باش ناخذ انا الكاميرا وباش نكملوا نعملوا دوره وانت باش تكمل تحكي لنا ايوا واصل دونك نبداو نرجعوا للديزاين دونك عندنا توجور لي فو يخرجوا من الكالون يمشيو حتى هوني للشطر براتيكمون الكابو عندنا دي زونتي برويار اون لوب فيهم ان افي لوب وخارجين معناتها سي با دي زونتي برويار مغطيين بالبلاره كاريمون خارجين معناتها تنجم حتى تمسهم نقصوا برشا من الكحل في البارشوك معناتها براتيكمون كله مدهون احنا اخترنا راهو اللون الابيض باش نوريو لو كونتراست خاطر كان التوانسه يحبوا برشا الالوان هاو اكحل هاو غامقين خاطر ما يظهرش فيهم لي ديتاي اكزاكتومون الاكحل باغ اكزومبل ما تنجمش تفهم بالكدا البارتي هذايا لكن ما تشوفهاش كيفاش اكزاكتومون تفهمها اكثر هلا نشوفوا كيفاش الديتاي اللي حكينا عليه هلا كيفاش محلول والابيض انا قاعدين نشوفوا فيه il n'empêche pas de mettre en valeur le chromage اكزاكتومون الابيض يظهر مش كان فغام هلا غاردي توجور تايجر نوز اللي هو كالخشم نتاع التيغر
اللي هو كيفاش بانسي في الوسط كيما القطوز زاد كلهم لي فيلان كلهم هكاكا. ثم ديتاي اخر زاد صبري حكينا فيه في الاوف قبيله شويه اللي هو عندك لو فو ديريكسيونيل. فو ديريكسيونيل اللي هو معناتها انبوبه انديبوندونت تشعل في لي فيراج وقت اللي انت تدور الفولون هي تشعل باش تكبر لك خاطر ساعات واحد في بقعه ظلام وفات الضوء هذايا ما عادش يضوي لك الكوتي سيرتو في دوره ولا حاجه دونك هذا يعاون باش تشوف الباكوتي. للي يتسائل على الديتاي هذا شنو اون فات في امريكا يولي لونه برتقالي خاطر المارشي امريكان يتطلب جنب هذاك كيما الضوء تاع الكماين. اكزاكتومون. باهي on retrouve هوني البارشوك avec le bouclier خارج. هذايا توا بلوز او موان براتيكمون سا سي جينيراليزي سور توت لي مارك. بعد اش عندنا مجنب نمشيو سور لو كوتي. ايوا اش نلقاو في الجنب؟ هذا جونت 16 بوس هوني. هذيا جديده. دونك الجديد هنا لي جونت جدد. احنا هنا اوني سور لا فيرسيون اس اكس اللي هي قبل الاخرانيه خاطر هما ثم 4 فينيسيون فيها. دونك هذايا بقى نقولوا الانترميديير. ايوا دونك عندنا دي جون 16 بوز. احنا هوني كي ريو عرفناها حتى في 17 جات بيريود تباعت اون جون 17 اللي هو بتاتر سي ان بو ترو بارابور للسيتادين. هوني سي بلوز هوموجين في 16. افيك دي بنو ميشلان حاجه باهيه مش معناتها لو تشريو تلقاو ميشلان تنجم تطلع. خاطر انت والمونت برومييرمون ساعات تختلف. هما بيدهم ما يكونوش ديما تابعين الواحد برك. ان ديزاين دو جونت معناتها اسي كلاسيك. وشفت لونه كيفاش؟ لونه كي لا ان غري اون في شويه جون. باش يخرج الكري هكايا خاطر لا مود الالوان هذوما توا في المود الاخرانيه جاي. حاجه اخرى جديده اللي جات في الفيرسيون هذيا هي هاك البارتي اللي في الشطر نتاع الباب هاك الليني اللي في الوسط هذيك فوالا ما كانتش تري برونونسي في الفيرسيون اللي قبل. دونك هنا زادوا نزلوا اكثر على الحكايه هذيا. انا لي رابيل بيان سور فوالا on a des chromages pilotanés نتاع البزاف. جوست اكزاكتومون اللي هو في الكاتيجوري هذا يكفي لارجومون. ما با بوزون دو فير لو تور نتاع بالاركان هوني ديجا حلو و فينو صح اكزاكتومون. لو بتي بوطون نتاع الفيروياج فوالا ا ديستانس خاطر لا كلي انتيليجونت. عندك حاجه اخرى مهمه برشا اللي هما هنا ما عملوش مثلا لي بوانيي بلو مثلا كرومي ولا حاجه ديما تلقاهم في التانت نتاع الكهرباء. معناها حاجه اللي هما حاجه على ايفولي شي الكوريان وكيا صحيح او بارتيكولي خاطر توا يوندي قاعده مازالت عندها الاسبري هذا في الكرومي مازال كرومي اكزاكتومون. حاجه مهمه برشا اللي انا تعجبني. ايوا الوغ لا في الكاتيجوري هذيا مش تعجبني برك سي نعمل عليها كيف اللي هو السورتانتي تاعي. تونس عندنا شمس تبارك الله براتيكمون 11 موا سور 12. اليوم في اكتوبر ديجا وشمس فيت سورتانتي. الصغار التالي سافا ودوريجين ما خيرش من دوريجين. اكزاكتومون. هي عندها واحده فرد كاتيجوري معاها عندها الفازه هذي اللي هي سوزوكي بالينو. ديجا هي بارمي الاولانيين اللي عملت تانت هذيا التالي. هكا احنا عملنا ليسي بطبيعه نجموا تشوفوها. لا ليني جلوبال ما ظهرتلكش اللي هي تري اوروبيان خاطر من جنب راهو هنا نشوفوا في دي ديتاي. انا جو تروف اونتر غيومي في لي كوريان كي لا توجور اون لونغور دافونس في الديزاين الاوروبيان. ديما سابقه قربت ديما فوالا عندها معناتها هي بيدا لي سيدويت بار سو مارشي و بار ليكول دو ديزاين اوروبيان سون معناتها tomber dans une marque bien précise. C'est pas de limitation ولا c'est. عندك حاجة أخرى مهمة برشا اللي هما هنا نشوفوا اللي عندنا ان ديتاي مهم برشا اللي هو عاملين لي بافيت هذوما كيما اللي لابسينهم احنا. مش على الكورونا على الطبع. على الطبع اكزاكتومون بور بروتيجي زاد الباتكيس الكل. نشوفوها زاد في العجلة القدامية وفي العجلة التيلانية زاد. علاش هذوما خاطر بالوقت ينجموا يعملوا كوروزيون. اكزاكتومون. ماهيش كهرباء جديده. والحاجه الباهيه اللي ثم ان ريفيتمون داير على العجله هون الكل معناها هنا بلاستيك اما كوميم باهي برشا معناها. مش حاجه. من بعد شو التالي؟ اي
كيف on retrouve la lunette arrière زاد سور تانتي. اي هوني حاجه الحلوه اللي تظهر في الابيض. اي هو البارتي هذايا اللي مغطى البلار جاي اون نوار زاد ريون. في الشمس ما عادش كان تطلع مزيانه برشا. سي على تشبه شويه للكلاس ا كيف فازت هذا شفناه من بكل في الكلاس ا من الاولانيين بكل اللي خدموا الحكايه هذه. هاي ديزاين اريير جو تروف تري ريوسي التيلين نتاعها. حتى لي فو ليد معناتها الكليراج نتاعهم ديناميك تحسها معناتها اون موفمون حتى وهي واقفه تحسها اون ديرون موفمون الكهرباء. مهم انه يعطيو هكا ضربه نتاع تكنولوجيا في الاضواء ما غير لا يكون الكل 100%. صحيح. قعد معناها سي داكتواليتي معناها كي تشوف لي داكتواليتي اشتر ليد اللي هو يتشاف عنده ايدونتيتي زاده فيزوال كي تراها في الليل تنجم تعرفها. صحيح. مهم برشا. مهم برشا اللي الليد يكون مش من قدامك هو خاطر برشا نشوفوا فما كرا بالليد من قدام وكل شيء من قدام بعد من التالي تلقى معناتها دي زامبول كاو التالي غيالمون ما ثم حتى فرق بيناتها هي والفيرسيون اللي قبل جوست كيما قلنا على التانت وكاو فهمت هنا فوالا اللي هو حلوه الفكره اللي عاملينها من الاول بكل اللي زون ادوبتي انه حطوا اللوجو مع الواحد هنا نورمالمون ثم لا كاميرا دو ريكول هوني اللي ابسونت مي ثم لو رادار اللي هو ينجم يقوم ديجا راكم اربعه هما ثم زوز تحت الكاتاديوبتر اهو ثم واحد هوني واحد ديجا مقبي مش ظاهر فوالا مش ظاهر منا ومنا وثم الزوز الاخرين فوالا دونك احنا شنو نعملوا تو؟ نمشيو نشوفوا الانتيريور تاع كرهبتنا؟ نشوفوا الانتيريور. اوكي هاتوا تسويت.